بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أقدم أمامكم الأمثال. قال أحد: هو الدهر وعلاجه الصبر. يعني الصبر علاج كل شيء. قال أحد: وهل يخفى على الناس النهار؟ معناه النهار لا يخفى على أحد، فكما أن الشمس لا تخفى على أحد فكذلك النهار. فالرجل الأفضل الرجل الكبير لا يخفى على أحد. هناك مثل: يهب مع كل ريح ويسعى مع كل قوم ويدرج في كل وكر. قيل: يكفيك من قضاء حق الخل ذوقه. يقال: يبني قصرا ويهدم مصرا. قيل: يرى الشاهد ما لا يرى الغائب. الشاهد يرى الشيء بحذافيره، وكذلك هو يعلم ويرى ماذا حدث، والغائب لا يرى ذلك الشيء كما هو حق. هناك مثل: الوثبة على قدر الإمكان. إن يثب الرجل على قدر الإمكان، إن إذا كان ذلك الشيء ممكن، وأما إذا كان خارج من الإمكان فلا يمكن له يثب. ماذا يجتهد؟ لا يجتهد. قيل: كما تزرع تحصد. يعني إذا تزرع شيء فتحصد ذلك الشيء. قيل: وجه مدهون وبطن جائع. وقيل: وعد الكريم ألزم من دين الغريم. يعني الغريم لا يبالي بأداء دينه، أما الكريم فهو يبالي بوعده، هو يوفي عهده لا يخالف. هناك قال أحد: لولا أن الله أقنع بعض العباد بشر البلاد لما وسع خير البلاد جميع العباد. يقول محمد بن أبي العتاهية الشاعر: قد أفلح السالم السموت، كلام داعي الكلام قوت، ما كل نطق له جواب ما يكره السكوت. يا عجبا لأمر ظلوم مستيقن أنه يموت.